مساءكم سعيد. اليوم غنتحدثوا على مقابلة، ولكن ماشي مقابلة كباقي المقابلات، لأن هذه المقابلة طبعًا ناخذ بعين الاعتبار المقابلة الأولى والمقابلة الثانية، ولكن هذه المقابلة دخلتنا للتاريخ، تاريخ من الباب ديالو الواسع. علاش؟ لأنه أول مشاركة للمنتخب النسوي في منافسة كأس العالم، وتينهيها بتأهل أمام منتخب اللي فاز باللقب جوج ديال المرات، المنتخب الألماني. غنرجع لهاد المقابله ديال ألمانيا اللي مهمه بزاف، حيت هي البدايه ديال المشوار ديالنا، وكانت الحصه فيها كبيره، وهاد الحصه ما كانتش تعكس الصوره ديال الفريق الوطني المغربي. قلت بانه هذه المقابله تاريخيه. صعيب نتحدثوا الان على شكون لعب مزيان، كيفاش كنا لاعبين، علاش؟ لانه الان خرجنا من دائره مقابله في كره القدم الى دائره تاريخ انطلاقه لكره القدم النسويه على المستوى العالمي، ماشي على المستوى القاري. ولكن ولا بد باش نديروا واحد التحيه لهاد البطلات اللي الاسماء ديالهم دخلات للتاريخ. لابد من الحديث على اللاعبات ونذكروا بالاسماء، لانه بدينا تنحفظوا اللاعبات الاساسيات، ولكن فريق وطني كل لا يتجزا. ما في شيء اللاعبات اللي لعبوا واللاعبات اللي ما لعبوا شيء، فيهم فريق متكامل بالستاف ديالو، اداري، تقني، طبي. كل واحد من اللي ساهم في هذا الانجاز هذا فله تحيه، طبعا تحيه كبيره وكبيره جدا. تحيه للرميشي، تحيه للرضواني، بنزينه، شاد، ايت الحاج، النقاش، وزراوي، شباك، الامراني، الحماري اللي شدات اليوم الهدف ديال الفوز، جريدي، غوزيلا، تقناوت، الرويسيه، بدر، البوفتيني، كنزه، شابيل، الغربي، كاسي، مزراوي، المرابط، صغير، اسيا، اسيا زهير، والمدرب طبعا بيدروس. نتمنى ما يكونش نسيت شي لاعبه من اللاعبات. علاش تنقول هذا الشيء هذا؟ لانه هاد البطلات كما الفريق الوطني المغربي ديال 1970 دخل التاريخ كأول فريق تأهل لكأس العالم ممثلي القارة الإفريقية، وإن كان مشينا شي للدور الثاني، ولكن هاد اللاعبات هادو مشاو أبعد من المشاركة الأولى. صحيح أنهم بعد ما الفريق الوطني المغربي انتصر، كلشي كتيقول الانتصار على كوريا ما بقاش عنده، ما غيفيدنا بوالو، لأنه ألمانيا غادي يربحوا كوريا، وصعيب حنا نربحوا بخمسة. كرة القدم ما فيهاش هذا المنطق، ما فيهاش فريق ربح فريق وهذاك الفريق اللي خسر غيخسر مع الفريق كاملين. تلاحظوا بانه المانيا خسرات مع كولومبيا، كولومبيا خسرت مع المغرب، احنا خسرنا مع المانيا في المقابله الاولى. كما قلت غنرجع لهذه المقابله. هذيك المانيا ما خسرنا شي كرويين، خسرنا نفسانيا. علاش؟ لانه كيف ما كان الحال اول منافسه ديال كاس العالم غتلعب مع منتخب الماني، وتتلقى هدف في بدايه المقابله. اللاعبات تيخرجوا من دائره مقابله خصهم يتنافسوا عليها الى دائره خايفين من الحصه، والخوف من شيء ولا بد تحصل فيه. فتنظن بانه هذيك المقابله ديال المانيا كون جاتنا هي الثالثه ما كنا شيء، لان خسروا بداك الحصه. ولكن البطلات ديالنا، ونسميهم بطلات لانه في المقابله الثانيه قدموا مباراه بطوليه بكل ما في الكلمه المعنى، والمقابله الثانيه كذلك. ولاحظنا بانه يعني الانسجام بيناتهم، التآزر، يعني كل شيء كان في هذه المقابله. واللحظات اللي صراحه كاين شي واحد يتبع المقابله وما هبطش الدموع. علاش؟ لانه ذاك الفرحه ديال اللاعب، ذاك الشكل، الانتظار ديال نهايه المقابله، لانه المقابله الثانيه الحكم زاد فيها اكثر من 13 دقيقه في الشوط الثاني. ذاك الفرحه في عيون البطلات ديالنا فصراحه شيء مفرح مفرح. ما كاينش اللي يدير الفرحه من غير النتائج الايجابيه ومن غير المردود الجيد، لانه صعيب بالوصف صراحه. يعني كنا عايشين في واحد اللحظات ديال النشوه، خصوصا في ذاك اللحظات الاخيره من المقابله. نسينا المقابله وغنهضروا عليها وشكون اللي ضيع وشكون اللي ما ضيعش. المهم في نهايه المطاف عطاونا فوز على منتخب اللي ماشي سهل، منتخب ماشي سهل. راه فازوا على المانيا، المانيا تعادلت معهم وسجلوا مباشره الهدف الثاني في الدقه 90. اذا تيبين بانه الامكانيات ديال الفريق ديال كولومبي امكانيات كبيره وكبيره جدا. ف هذه مقابله كان فيها التركيز، كان فيها الحماس، كانت فيها المتعه، كان فيها كل شيء. يعني الا شي واحد غايقول بانه كنا نديروا فتظهر لي هذا من باب القيل والقال. اللي كاين الان المنتخب الوطني في الدور الثاني من منافسه كاس العالم في اول مشاركه، وهذا اكبر تشريف للكره الافريقيه ولكره القدم الوطنيه على المستوى
النسوي. فهنيئا لكل هذه البطلات، لان ما غنهضرش على الجانب التقني لان لا يفيد الان. اللي غيفيدوا الجانب التقني هو المدرب، هو اللي غيحاول كيفاش يعالج هذه الامور. الى راح شي ملاحظات، الى كانوا شي اخطاء، الى كان شي عدم استغلال الفرص، المدرب الان. ولكن حنا كجماهير اللي تتبغي الفريق ديالها الوطني يمشي بعيد، فالكل فرحان بهذا الفوز هذا. فتهاني خالصه لكل من ساهم في هذا الانجاز التاريخي لكره القدم النسويه على المستوى العالمي.